السلام عليكم البنات، كيفكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مع فيديو جديد، فيديو تاع اليوم كما راكم تشوفوا تاع عيد الاضحى. حنا كما تعرفوا في الخارج ما نعيدوش، يعني غير نشرو اللحم، قليل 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 اللي يروحوا يعيدوا. فهذا خطره راني معيده في بلادي مع اهلي، وهذا خطره العيد نعيد مع اهلي. كما شفتوا هذاك العام من جيت عيدت في دار عجوزتي، وهذا العام عند اهلي. شنقول لكم، يعني نغمة بزاف شابه انكم تعيدوا مع اهلكم وكل شيء. هادو هما الصوالح اللي حنايا يعني ما عندناش ليها في هذيك البلاد. كما كتشوفوا هنايا هذا النهار تاع يوم عرفه انا صايمين. ايوا راني ندير لهم هنايا في البوراك، انا دايرة التليفون نتفرج في المباشر تاع الحجاج. وهنايا ما دارت هذا الكحك، الله الله كحك، شوفوا بنين بنين بنين، جا بزاف شباب. حنايا يعني في العيد نديرو كحك، بعض المرات يديرو gâteau، mais حنايا في العيد نديرو الكحك، يعجبنا من بكري. دارت الكحك وطيبت الخبز ثاني، parce que الخبز اليوم ما كاش، يعني في هذا النهار ما كاش الكواش كاع مبلعين، فطيبت هذا خفيف يعني بالخف دارته. وانا درت البوراك واختي وجدت الفطور. ها هو من البوراك درته غير بالبطاطا والدجاج تاع الحريره والزيتون والفرماج، جا ولا اروع. وهنا هذا هو فطورنا، شوفوا حريره روعه براس الحانوت مع في حريره تاع بلاد، الصوالح تاع بلاد، الزيتون ثاني بزاف بنين، السلاطه والبوراك. وان شاء الله ربي يتقبل منا ان شاء الله الصيام. راكم تعرفوا الاجواء رائعة في البلاد، ماشي كيما حنا عندنا، mais حنا ثاني ليها نخلقوا واحد الجو تاع العيد وكل شيء، mais يبقى الجو تاع اهلك هو الصح، تاع مي تكوني في وسط ناسك وكل شيء وتفوتوا العيد مع بعض وكل شيء، يعني فرحه بزاف شابه ونغمه زينة. الحمد لله يا ربي اللي كتب لي ربي اني قعدت حتى العيد. هنايا في الليل البنات ها هي السهرة، راحت اختي شرات هذا السيجار، وهذا يعجبني بزاف السلابيه ديك الشامية، ما نحكي لكم شحال بنينه، توحشتها الشامية تاع بلاد. حنا اللي كما تعرفوا وين تلقي طراف شامية ينباعوا، تلقيهم كما عند الزعيم، شفتوا شحال زوج طراف بواحد 10 مش عارفه 14 دولار. وماشي كما يعني تشريهم هنايا وتشبعيهم كلشي. انا غادي نشرب قهوة كحلة. شوفوا هذا ال service من زمان عندنا وقاعد شباب، نظن باقي غير هذاك الكاس هذاك الفنجان اللي بقى، وقيلا غادي نديه لهم نطلعها معاه، parce que يعجبني بزاف شباب وظريف عندنا من زمان. المهم هنايا نتقهووا ان شاء الله. هنايا البنات راهي 4:45 تاع الصباح، نضت صليت الفجر، سمعت التكبيرات دايرين حاله مع حنا الجامع غير حدانا، يعني تقول الامام راه يكبر ولا راه يخطب عندك في الدار. فنضت صليت هنايا، وغادي ان شاء الله نخرج البالكون نسمعكم التكبيرات كما قلت لكم 4:45 البنات تاع الصباح، تكبيرات حاله. شوفوا على هادو هما الاجواء برك اللي شابين في البلاد، ما نكذبش عليكم، اللي يعني حنايا نستفقدوهم في ديك البلاد. وهنا البنات شوفوا الخروف هذا، جيت بعد ما صليت وسمحتكم دوك التكبيرات جيت نطلع عليه، لقيتها مجمع. شوفوا ما دارت له الحنة. حنا كل عام كما هكا من عاداتنا من جدود جدودنا يديروا الحنة الخروف في راسه. ايوا وراه قاعد هنا قارع، ان شاء الله الصباح ينذبح. المهم شفتوا الاجواء تاع التكبيرات، شفتوا 4:45 الزواوش، زقزقة العصافير، الدنيا والحالة والتكبيرات، والله غير بزاف شابه هذيك النغمة. هنايا البنات الصباح هي حطت لنا ما الكحك. شوفوا بنوري لكم هنايا، قلت لها ما تقسميش باش تشوفوا الحبة شحال كبيرة. درت فيه الشنان وعطرات، انا نقول لكم جا بنين بزاف. المهم انا الصباح ناكل غير الخبز، mais اليوم كنت ناكل شوية كحك معليش من عيد وكل شيء. نشربوا قهوة وان شاء الله نقارعوا الذباح يجي يذبح لنا. هنا البنات هي اختي تشوط بوزلوف. انا شوفوا هذا العام قلت لهم طوني نغسل الدواره، انا jamais غسلت الدواره وما نعرفش نغسلها، كنت نتعلم نشوف. ايوا ديتها غادي وقعدت نغسل فيها، دوك تشوفوا واحد اللقطات قلت ما نكحل ليديا ما نوسخ روحي اليوم الدواره ان شاء الله. المهم هنا خليت اختي مدبله بداك بوزلوف تاعها، وها هي الكبده الله يبارك، الكبده جات تشعل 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 روعه. هذاك العام عند عجوزتي رميناها parce que جا فيها مش عارفه هذاك شهر لقاو فيها. هذا العام شوفوا الله يبارك تشعل وصافيه. هنا شوفوا نخسف الدواره ها هي. وكما تعرفوا كل منطقة وكيفاش، كل عائلة وكيفاش، كاين اللي يخرطوها من هذاك الكحال، كاين اللي يخلوها. حنايا من جدود جدودنا نخلوها ما نخرطوش، وكاين اللي يخرطوها، كاين اللي تقول لك، كاين اللي شفتهم حتى يدابزوا في les groupes كيما دار عجوزتي يخرطوها، حنا ما نخرطوهاش وعادي. هذاك ماشي وسخ. البيطري وما ادراك اللي هو يعرف قال لك ما راهش وسخ، هو اصلا ماشي وسخ تاع بكري يعرفوا، ماشي تاع كاين اللي يقولوا وسخ وكاين اللي لا، mais هو ماشي وسخ هذاك ال normal يعني الاخرى تاعها اللي من الفوق. المهم كل واحد ياكلها كيما بغى، حتى واحد ما دخله في الاخر، اللي بغى ياكلها بيها بوسخه ولا اللي بغى ياكلها بيها بكحاله ولا يخرطها، هذه حاجة تخص كل انسان. حنا ناكلوها كيما هاك وتجي بنينه. هنايا البنات ندير لهم في البوزلوف بعد ما غسلت الدواره في النهار، قلت لهم انا ندير لكم بوزلوف parce que بوزلوف انا نبغيها هكا بالمرقه وحمص. راني ندير فيه. وهنايا ما دارت لي تشيشه، قلت لها ديري لي تشيشه بالزبده تاع البكري، دارتها لي بالزبده تاع البكري يعني طبيعية، هذيك اللي تجي d'origine. جات واحد التشيشه البنات ما بغيتش نخلطها مع بوزلوف، كليتها هاك وحدها قريب ما نكملها. وانا ها هو البوزلوف اللي درته ولا اروع البنات، تقليدي 100%، بنه بنه بنه. déjà دارنا بزاف عجبهم. الصوص قليله فيه، ما يجيش فيه بزاف هو الصوص، خاطش كما تعرفوا يقعد. المهم هنا نتكل بقات غير حاجة خفيفة. وهنا التشيشه قلت لكم عجبتني هبلتني. وهنايا ختمناها بالسليم، راكم تعرفوا السليم ما تخطاش العائلة. هنايا هذا النهار الزوج، حنا نهار الزوج اللي نديرو فيه الشوا، النهار الاول نديرو فيه غير بوزلوف والمخ، ونهار الزوج نديرو الشوا. هنايا قلت لهم ثاني الشوا خلوني حطوا لي المايده كي بكري، حطوها لي هنايا هنا عندنا بالكون في الكوزينة، قلت لهم حطوها لي وخلوني. توحشت نعيط في دارنا. تعرفوا لو كان نعدو من 6 سنين مع 3 سنين، راني في 9 سنين ما عيطتش في دارنا. كما قلت لكم هذاك العام من جيت عيطت عند عجوزتي، ما عيطتش هنا في دارنا. توحشت نعيط في دارنا هكا ونجمع في هذا البالكو، خاطر من بكري حنا نجمعو انا والشيرات خواتاتي ونشوو وناكلو فما. هنايا قلت لهم خلوني انا نشويها، راني متوحشه نشوي وندير الدخان وندير. هنايا شويتها في الطاجين، وهنايا جابوا ال réchaud شعلوه باش نكملوا الشوا بالشحمه في ال réchaud. المهم جا واحد الحمية البنات ما نعيو ناكلو فيه في ديك البلاد وماشي كيما هنا. جا جمعت هنا كيما راني قعدت كليت فطرت، جابوا لي طبسي سلاطه وقعدت انا واختي فطرنا. المهم لما العائلة مكاش كيفها البنات، اقسم بالله الدراهم ليها ما نلقوهاش. هنا البنات ها هو بالشحمه نشوفو فيه على الجمر، جا روعه البنات. هذا حنا على بالكم لهيها ما نشوفوش كيما كنشوفو غير في المقله ولا في كاش حاجة، parce que هنايا في هاد الشوا على الفحم لازم تخرجوا برا. وهنا شويت هذيك الطرف تاع الفلفله ثاني في المجمر، جا فهذا شنو نقول لكم، كيف تعرفوا اللي موالف يعيطوا في بلادي يعرفوا هذا الشيء. حنا تشوي برا برك. وهنا ها هي الدواره البنات، انا ما تغليها في la fin، دير لها الملح ودير لها شوية فلفل، هي قالت كان ندير لها هكا من عندي، تغليها ومن بعد تعاود تغسلها مش عارفه كي دير لها. المهم ديرها وتجي واحد الدواره بزاف بزاف بنينه. هنا البنات الكبده تاع اللي درناها قبيلة ما كليناهاش كاع، يعني كان اللي بقات كشغل نص طياب، فقلت نديرها كبده مشرمله في الليل. كنا باغيين نديرو في الليل الكسكس، عاودنا بطلنا مع كلينا اللحم وكش، ولا نديرو غير حاجة خفيفة، زعما هذه حاجة خفيفة. فدرت كبده مشرمله ب la sauce، مازال بقيت لي ديك التشيشه اللي نقرا عاودت ناكلها، هذيك التشيشه عجبتني. ومع اللحم بقى لنا قبيل وملفوف ما بقى. ايوا هذا هو، غادي نتعشوا ان شاء الله. l'essentiel ما نطولش عليكم فيديو، بغيت نوريكم الاجواء تاع العيد كيفاش دايرة عندنا، كيفاش فوتها في دارنا. المهم راكم شفتوها بزاف بزاف شابه، وان شاء الله اللي ما هودوش هذا العام يهودوا العام الجاي ويبروفيتو مع اهلهم. ونقول لكم ان شاء الله ربي يدومها، وما تنسوش ديروا لي like، commentaire تاعكم، وبارطاجوا الفيديو، وانتظروني في فيديو جاي ان شاء الله، ومع السلامة حبيباتي.